السلام عليكم اصدقائي ورحمة الله وبركاته، وياكم حسنين الكربلاء من قناة حسنين بونتفول، ويبزلكم فيديو جديد. وبهذا الفيديو اصدقائي انا شرح وليس استراتيجية او شيء عن Clash of Clans او عن الالعاب. فيديو راح ينفعك او يفيدك بشكل كبير جدا، وهو شرح لتطبيق هذا ويظهر امامكم الان. شنو وظيفة هذا التطبيق؟ هذا التطبيق وظيفته يمنحك تفتح حسابين بنفس الوقت من اي لعبة او اي برنامج social media او اي شيء ثاني. شلون يعني؟ مثلا اذا عندك فيسبوك الان حسابين، اذا تريد تدخل على الثاني او الاول مثلا، تسجل خروج من اللي موجود بالجهاز وترجع تسجل جديد، يعني مشوار طويل. و Clash of Clans بعد مشوار اطول، اذا حبيت تغير بين قرية واخرى لازم تروح على تسوي غير متصل، انه تعطي متصل وتدخل حساب وبعدها تكتب تاكيد او confirm بالانجليزي وتعطيه okay، يعني مشوار جدا طويل. فهذا التطبيق مجرد ان تدخل عليه، تضيف التطبيق اللي تريده، مثلا عندك Clash Royale تضيفها بنص التطبيق، فيصير عندك اثنين، تفتح حسابين بنفس الوقت. يعني هسه مثلا ضفت Clash Royale، هسه ندخل للتطبيق هنا ونشوف. مثلا ضفت Clash Royale، راح يصير عندي هنا Clash Royale على القائمه، وايضا يصير عندي Clash Royale اخرى بنص التطبيق. هاي اللي هنا على القائمة افتح بها مثلا حسابي حسنين الكربلائي، والثانية اللي بنص التطبيق افتح بها مثلا حساب مستر حسنين الثاني، او Clash of Clans نفس الشيء، فيسبوك، انستغرام، سناب شات، اي شيء تخليك تفتح حسابين من عنده. مجرد تطب على التطبيق وتضغط ضغطه واحدة على مثلا اللعبه، يدخلك على حسابك الثاني. طريقه سهلة جدا جدا، تفيد التواصل الاجتماعي وايضا تفيد الالعاب الاستراتيجية مثل Clash of Clans و Clash Royale. الان راح ادخل على التطبيق واشوفكم شلون طريقه استخدامه او اضافه الالعاب والتطبيقات الاخرى له. بس قبل لا ادخل للتطبيق، احب لكم رابط تحميل موجود اسفل الفيديو، بس نزلوا جوا الفيديو، ضغطوا عرض المزيد، يطلع لكم الوصف مكتوب بشكل مزخرف رابط التحميل على المدونه، دوسوا عليه ياخذكم على AdFly، انتظروا 5 ثواني، دوسوا تخطي الاعلانات. والان راح استعرض وياكم باقي طريقه تحميل بفيديو سريع. اذا اصدقائي، مثل ما تلاحظون، اول ما تدخل يعطيك بعض التعليمات، تجاوزها وما لك علاقة بها. بعدين يطلع لك بهذا الشكل. الان هنا أنا عندي Clash Royale و Clash of Clans غير اللي موجودات بالقائمه الرئيسية مال الجهاز، يعني حسابين مختلفات. شلون تضيف مثلا اشياء اخرى؟ تدوس على علامة الزائد هنا، يطلع لك كل الاشياء او التطبيقات اللي موجودة عندك. مثلا اريد اضيف حساب سناب شات ثاني، مجرد اضغط عليه راح يصير عندي بهذا الشكل، صار عندي سناب شات الان ثاني واحد على القائمة مختلف وهنا مختلف. اتمنى تكونوا فهمتوا فكرة التطبيق، مفيد جدا جدا الى حد، اتمنى ان تجربوه، خصوصا اللي عندهم قرى ب Clash of Clans، راح يفيدكم هواي. هذا كان مجرد فيديو سريع لبرنامج صراحة مذهل ومفيد، فادني بشكل كبير، فحبيت اشاركه وياكم. اتمنى فهمتوا فكرته واتمنى الشرح عجبكم والفيديو عجبكم. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى ما تنسونا ب like و subscribe. الى اللقاء.